غادي نديرها. موعدنا الجنة إن شاء الله. الله أكبر. اللي خصكم تعرفوه شباب التوحيد هو ان المخطط الصهيوني يدخل اليوم البلاد ديالنا. الله اكبر. ما يقدروش علينا وراهم عارفينا. الموت لا يرهبنا. بس غادي نديرها. علاش كبرات ولي الحال؟ اش غادي تقول غير زلان ما يسمعني استشهدت في سبيل الله. الجنة عامرة بها غصب. يا تقول لي. ألف ميت. إحنا ما عندناش ولاء للمدينة ولا للقبيلة أو لهذا الحي. إحنا عندنا ولاء لله وحده لا شريك له.